القوانين الردعيه هذه، ما عندك حتى سياده، لا توجد سياده. هذه شيء مفروغ منه، وهذه قناعتي ومقتنع بها، واحد ما يقدر يبدل لي الراي تاعي والتفكير تاعي. انا هذا واش راني حبيت نقول. نقول انه فرنسا لا زلنا نعاني منها الى يومنا هذا، لانه اذنابها ما زالوا في الحكم الى يومنا هذا، سواء مخفيين او اللي هم في الواجهه. والدليل لو كان تروح تشوف شحال كاين مسؤول جزائري عنده الجنسية الفرنسية وعنده الاقامة الفرنسية وعندهم املاك وعندهم ارصده في فرنسا، لو كان نقول لك العقل تاعك يدير erreur، يدير. فهمت كيف؟ كاين واحد الكلمة اللي قالها المعارض، كاين واحد المعارض جزائري المهم تعرفوا عليه بالحاج، هو اسلامي وكان في الجبهة الاسلاميه، قال لك يسبون فرنسا في النهار وينامون عندها في الليل. سمعت المقولة. كيف؟ لانه هذا كان.